سيده كلف ديال 14 عام، 14 عام وما خلات ما دارت ليه. خدات من عندي ال pack ديالي ولقات نتيجة مرضيه، تبعاتو même pas ما كاملاش حتى 4 شهور. غنخليكم تسمعوا الراي ديالها وتسمعوا كلشي، ولقات نتائج رائعة. سيده اخرى عندها الحبوب والمسامات واسعين، نفس ال plan. راه خصكم غير تتبعوا وشوية الصبر، حيت المنتجات ال bio راه كيبغيو الصبر وتتبعي، ماشي ديري مرة واحدة وسيري شهر وديري مرة واحدة، يوميا هذاك الشيء. المهم البنات البرومو راه باقي فيها من دابا حتى نهار 7، راه دازت نهار في البرومو. وتبارك الله عليكم، بعدا ما عندي ما تسالكم، كملتوا ليا ال stock، بقات غير 34 pack بالضبط اللي بقات، يعني ال stock محدود، بقات فيه 34 pack. غادي تخرج ان شاء الله بثمن ديال 300 درهم، والتوصيل طبعا على حسابنا. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينيش علاش كندوي، اما البنات اللي قدام راه فايت لهم تيتقداو وكلشي، راه غادي نخلي لكم الاراء ديال البنات اللي فايت لهم تقداو عندي المنتجات ديالي. ال pack صالح بالنسبة للبنات اللي عندهم مسامات واسعين، اللي عندهم الحبوب، اللي عندهم les traces الحبوب، اللي البشرة ديالهم كتفرز زيوت زائدة او اللي ناشفة كتنشف ليهم بزاف. البنات كذلك اللي عندهم الكلف، اللي عندهم التصبغات اولا الطبايع خلاتهم ليهم الشمس اولا الحبوب اولا. ال pack فيها البنات كاع داكشي اللي غادي تحتاجيه. فيه اول حاجة جل منظف البشرة، هذا جل كتغسلي به وجهك، ما فيهش sulfate، فيه ال Plantacare 2000. ما كنخدمش بال sulfate لان ال sulfate مادة كيميائية، Plantacare 2000 مادة مصدر ديالها طبيعي وكتنظف البشرة وما كتنشفش. داكشي علاش هاد البنات اللي كياخذوا عندي الجل كيحماقوا عليه، كيقولوا لي ما كينشفش لنا الوجه وكينقي تنقية ديال القلب، لان ال Plantacare 2000 مادة منظفه. فيه كذلك l'acide salicylique، حمض الساليسيليك هو عبارة على واحد الحمض، قلبوا غير في جوجل غتلقاو فوائد كثيرة عنده، ماشي غير هادشي اللي كيضيق المسامات، كينشف الحبوب وما كيخليش حبوب جداد يتكونوا. البنات اللي كياخذوا عندي هذا راه كينشف لهم الحبوب، ولا استمروا عليه ما عمر الحبوب باقي يدوروا جهتهم. فيه كذلك الجوجوبا اللي كتوازن الزيوت ديال البشرة، وفيه كذلك داكشي علاش دوك البنات اللي كيتزيت لهم الوجه ملي كياخذوا ما كيبقاش يتزيت. فيه كذلك شجرة الشاي اللي كدير تعقيم البشرة، وفيه كذلك le charbon actif اللي ما كيخليش الرؤوس السوداء والبيضاء يتكونوا، كيعطي تفتيح كذلك البشرة. غير هذا بوحدو راه رائع جدا، كيحمقني انا بعدا ما كيخطانيش. في كذلك l'écran ضروري في منتجات ديال العناية بالبشره، راه الا بديتي تعتني بالبشره ديالكم ما كديريش l'écran solaire راه بحال كتكبي الماء في الرملة. donc l'écran ضروري. هاد l'écran هذا ال texture ديالو كريميه invisible، ما كيبانش، باش هكا تقدري تطلصي قد ما بغيتي منه. وكذلك راه كيحمي بنسبة 50 SPF، وبحال les écrans اللي كيكونوا في البالا خصك تعاوديهم كل ساعتين. ثالث منتج كاين في ال pack اللي هو ماسك البارون اللي بال alpha arbutin، هذا صالح للكلف، اثر الحبوب، تصبغات. بلاصة الهيدروكينون درنا ال alpha arbutin، لان مادة الهيدروكينون يعني تقريبا بزاف الناس ما كتناسبهمش وعندها اضرار جانبيه بحال انها كدير سرطانات ديال الجلد. داكشي علاش درنا ال alpha arbutin اللي هي مادة مصدر ديالها طبيعي. كنحاول نذكر لكم المكونات في الفيديو باش هكا الا كانت شي وحده عندها حساسية من شي مادة من هذه المواد ما تاخذش ال pack. والبنات اللي عندهم الوردية ال rosacée ما ياخذوش ال pack، راه ما يصلحش لهم، لانه ال pack ديالي انا ماشي خاوي، دايرة فيه مواد فعاله باش هكا تكون النتيجة. رابع منتج كاين في ال pack اللي هو كريم نعومة، كريم نعومة ب l'acide hyaluronique وب l'acide lactique. l'acide hyaluronique باش هكا كيرطب البشرة، هذا راه كي كيديريه من اول استخدام وجهك كيرطب، وماشي ما كتحسيش بوجهك مقفول ولا، حيتاش ما داير ماشي رطوبيه ديال الزيوت، رطوبيه كتحسي بحال الا دايرة الماء لوجهك، وجهك تتحسي بالانتعاش فيه. و l'acide lactique، حمض اللاكتيك باش هكا كيدير تقشير للبشره وكيفتح لك اللون ديال البشرة. donc هذه هي المادة اللي كاينه في هذا. وكاين اخر منتج كاين في ال pack اللي هو ال gommage. ال gommage ضروري باش هكا كينقي لك المسامات، واي حاجة كديريها في هاد المنتجات هادو للوجه ديالك كيستافد منها الوجه بشكل افضل. اي وحده بغات هاد المنتجات هادو حاليا راه كاينه فيهم promo، ال pack كامل 300 درهم والتوصيل على حسابنا، ما غتخلصيش التوصيل، وفين ما كنتي داخل المغرب غتوصلك la commande ديالك. وطبعا راه ما كتخلصي حتى كتوصلك la commande للدار، عندك الحق تقلبي الكارطونه وتشوفي شنو فيها قبل ما تخلصي، هذيك حق طبيعي بالنسبة لي اول مرة. اما بالنسبة للبنات اللي موالفين كيتقداو عندي راه عارفيني داكشي اللي كيشوفوا في الفيديو اللي كيتصافط ليهم. وبالنسبة لواحد الحاجة، اي وحده بغات ال pack تواصل مع فوزيه في واتساب، ما تهضروش معاها appel حيت راه تيولي ضغط، تواصلوا معاها في واتساب وراه غادي توصل نوبتك راه غادي تجاوبك. ومرحبا بك. انه الكلف اللي كان عندها كان كلف ديال 14 عام، ما خلاتش المنتجات اللي جربات، والحمد لله فاش جربات المنتجات ديالنا عطاوها النتيجة. المهم السيدة راه من تلقاء نفسها الحمد لله عطاتنا الراي ديالها. normalement حنا تنجلسوا كل من شهر لشهر كنسولوا الناس اللي خداو في داك الشهر شنو كيف جاكم ال pack وهذا، وكناخذوا الاراء ديالهم. هي من تلقاء نفسها صيفطات لينا. هذا وجهها، ها البلاصة فين كان عندها الكلف الا كتلاحظوا معايا، الا كتلاحظوا هنايا كان عندها الكلف هنا، وفي التصويره الاخرى في هذه البلاصة، وهذا وجهها هنايا عاوتاني الكلف، وهذا وجهها بعد، هذا وجهها من بعد ما استعملات المنتجات ديالنا. ها وجهها كي ولا ما بقاش عندها الكلف، بالاضافة لان وجهها تبارك الله ما شاء الله ولا مراية، استعملاتو باستمرار. ما كايناش شي حاجة كتعطي نتيجة، راه تنظل نقولها لكم ما كايناش. واش بغيتو نتيجة زوينة راه خاص تستمري. راه السيدة راه تسمعوا في ال audio شنو قالت، راه السيدة مستمرة على المنتجات ديالنا مده، والحمد لله وجهها تحيد الكلف وصفى ليها الوجه، ويعني ولا وجهها ما شاء الله مراية. المهم انا غنخليكم تسمعوا الاوديوات ديالها رغم انني عندي بلاتي. السلام عليكم اختي فوزيه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ امورك بخير؟ كي دايرة اختي حنان؟ لاباس عليها بخير. بغيت غير نرجع لك ال retour ديالي على حساب ال pack، خديته من شهر 2. اش غنقول لكم النتيجة والله الا top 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 ما شاء الله وتبارك الله. رغم انني عندي كلف ديال اش غنقول لك 14 عام، ولدي الكبير عنده بدات 2009، من ديك الساعة والكلف فيا وما بغاش يتحيد. راه صيفط لكم التصاور، عرفتي تبارك الله ما شاء الله النتيجة بدا كيتحيد، عرفتي راه بحال كتهز جلفه هكا بحال كتحيد، والله الا بدا كيتحيد الحمد لله. عجباتني النتيجة وقلت ندوز الثاني زعما حتى يعطي النتيجة عاد نصيفط لكم، رغم انني ما ملتزماش زعما نديرو نهار ديما على حساب الكلف ولا شي حاجة، كنديرو وقت ما تفكرتو اللي كنديرو. غير واحد الحاجة اللي ملتزمة بها هي ديما كنغسل وجهي بالليل وكندير داك الكريم داك المرطب ديما كنديرو، و l'écran الا خرجت لبرا ما عمرني ما كنديرو في برا، وكنديرو الا جاب الله غنطيب شي حاجة في الفران ولا شي حاجة في الكوزينة كنديرو. زعما والله الا تبارك الله عليكم ما شاء الله. دابا كنتسنى غير البرومو ديال تكسير الاسعار ناخذو عندكم ان شاء الله ثاني، لان قرب يكمل. هذا ال audio الثاني ديالها. شكرا اختي حنان، شكرا بارك الله فيك، الله يجازيك حتى نتيا. والله الا اول pack يعطيني نتيجة الحمد لله. اول pack قلت لك الكلف ديال 14 عام، يعني الكلف راه صعيب يتحيد. دابا كنهضر معاك ودايره الماسك، دايرة الماسك ديالو، قلت لك صعيب الكلف يتحيد. راه كنت شاريه كاع درت التقشير داك كيتباعوا شي قويعتات في ال pharmacie كيكون ديال التقشير، كتقشري به غير ديك البلاصة اللي فيها الكلف. ولكن انا باش خطات درتو في الصيف، ولكن ما عطانيش نتيجة، ما عطانيش هذه النتيجة نهائيا. سبحان الله الحاجة اللي كتعطيك نتيجة فورية راه ما مزياناش. المهم ما عطانيش نتيجة لا فورية لا من بعد، ما عطانيش نتيجة نهائيا. صافي ان شاء الله غنرد البال مع البرومو. عندي غير تيك توك ما عنديش، كندخل الانستغرام ان شاء الله غنطاقيكم في الانستغرام ديالي، غنحط سميتو باش يشوفوا الاخوات اللي معنا. رغم ان كاين الحمد لله راه ما محتاجاش لا اشهار لا والو، الناس كياخذوهم من عندكم وعارفين الجودة وعارفين. يلا شكرا اختي حنان.